يعرف منين يدخل ومنين يخرج، يتلاعب بالقانون. اجلها المرة الاولى، اجلها المرة الثانية، المرة هذه السيد الوالي بحضور الطرفين، السيد الوالي اقترح عليهم رئيس لجنة مستقلة للانتخابات، وهو انسان neutre وانسان لا مع ذا ولا مع ذا. الصلاحية نتاعهم وفات. يزي يا خويا، بارك الله فيك، خدمت Stade Tunisien ما نجحتش، نكلموك وسايب الجمعية باش توصل للجمهور هكا ليه؟ خاب الطغاة فلن نكون عبيدا. الملعب التونسي مش للبيع. بدلت التسمية، ما عادش اسمها الملعب التونسي ولا تسمى الملعب بن ميمي. انت توا تقول ما عنديش فلوس، تقول اللي المعطيات الكل مش معاك. هل ندرى الانسان اللي معهوش ماشية مع المعطيات ومكبش؟ احنا دراويش. منعت الهيئة المستقلة انها تعمل الجلسة العامة وتقوم بالعملية الكل من الاستماع الى التقرير الادبي والتقرير المالي والقيام بعملية الانتخابية. معناها امام عملية المنع هذه وامام توفر النصاب، امام تواجد احباء الملعب التونسي، سامحني عاد، امام شوف، امام انه احباء الملعب التونسي اللي شوف اللي متمسكين بالجمعيه نتاعهم، اجبرنا امامكم انه نحاول، اسمعني، نحاول نتثبت في توفر النصاب، لانه لو كان عندي انا 111 فالجلسه العامة تنعقد. هز ورقتين وتمشي الخلوة، هز ورقتين وامشي الخلوة. بعد اجراء عملية الاقتراع والتثبت من الاصوات المصرح بها، تبين ان الاصوات المصرح بها هي 109 وتنقسم كالتالي: كمال السنوسي 0 من الاصوات، ومحمد انور الحداد 109 اصوات. اذن القائمة التي تعلن هي الفائزة بصفتها، معناها باش تكون هيئة الملعب التونسي للسنة 2013 2014 و2014 2015 هي قائمة أنور الحداد. إن شاء الله نكونوا مبروكين الملعب التونسي وبتضافر جمهور الأخوين الكل هذوما، الجمهور اللي عزيز برشا علينا واللي هو اللي شد صحيح ويحب على جمعيته، قلت ربي يلقى الراجل المناسب ومعاه رجال اخرين، واحنا باش نخدموا مع الاخوين الكل ولا الاقصائيات والناس الكل يتفلت وقدرة اله عندنا باش نمشيو بعيد وباش نردوا اعتبار الملعب التونسي.